اذكر محافظة عراقية اسمها لا يشبه اسم مركزها. نعم دكتور. كركوك. كركوك؟ اي نعم. المحافظة شو اسمها؟ التأميم. ها؟ التأميم. التأميم ما موجودة، ما جت بالاحتمالات. 8 احتمالات نريد أيضا، وطبعا محافظة تأميم المركز كركوك ما اجت. خلينا نشوف الأخت فادية. اذكري محافظة عراقية اسمها لا يشبه اسم مركزها. ذي قار، مركز الناصرية. خلينا نشوف. ذي قار، صح. ذي قار جاءت بالاحتمال الثاني وهي الناصرية. قرري، نجي وياكم لو نروح وياهم بالسؤال؟ يعني ما يصير اتداوش وياهم. اي يلا منا، يلا. ها يلا وياهم. تفضل اخ محمد، شكرا جزيلا، شكرا شكرا شكرا. يلا اخت وهران ووجدان. وجدان وهران وجدان، يا سلام. لو انت مسميه نفسك فاديان. ها قالوا لك، قلت لها. اذا اخت وهران اذكري لي محافظة عراقية اسمها لا يشبه اسم مركزها. خلينا نقول المثنى. المثنى، المثنى ما موجودة. ناخذ اقوى الاحتمالات. وجدان. واسط. واسط.